قصيدة الفقيرة انضربت هواي. فتاة فقيرة جدا، بعثر وجهها الفقر وأخفى ملامح أنوثتها، حيث أن المارين من أمامها لا يدركون بأنها أنثى سوى من حجابها. تعودت أن تقف كل يوم أمام بيت من بيوت الله لتجمع القليل من المال ما يكفيها لغذائها لذلك اليوم فقط. ومع مرور الأيام تغيرت نظرة الداخلين إلى المسجد من نظرة الاستعطاف إلى نظرة الاستحقار، فكأني بلسان حالها تقول: ها يا أهل الشرف مديتهن ترضون بشرفكم لو أخذكم هاي ترضوها، الشريفة العاشت وما شاف شف هالليل صارت عار حسكم من تشوفوها، المستورة وتمد ايديها تندارون وعلى ام البنطلون عيون تقضوها. هاي أهل الشرف مديتهن ترضون بشرفكم لو أخذكم هاي ترضوها، الشريفة العاشت وما شاف شف هالليل صارت عار حسكم من تشوفوها، المستورة وتمد ايديها تندارون وعلى ام البنطلون عيون تقضوها، خير وما شفت او وقت الحكي بتخير عراقية وبخت والدول حسدوها، حقهم ما دروا وبهاي خل يدرون بنت قاع النبوة بألف دلوها، البنات يحلمن يدق بابهن عريس وانا احلم بليكم من تحاكوها، من بي حيل والله ما مديد بس يا حيل واهل الربع داسوها، الحكومة ومو الي للذاك تنطيفات اريد يفاد لكم الحلق ينطوها، منرد للبيت تلاقي بطولهم على الباب وبالهسه تجي كانوا يصبروها، وارد مرات منرد للبيت تلاقي بطولهم على الباب وبالهسه تجي كانوا يصبروها، ورد مرات خبزه بايدي وامي تقول ناكل نص ونص ريوق ضموها، واهي والله العظيم الطفل ما تكفيه وتخلص مو اكل لو بس يبوسوها. وش اسولف على الشتاء؟ شو اسولف على الشتاء من يمر؟ شو اسولف على الشتاء من يمر؟ مثال انطيك اهل هدومهم لا ما يغسلوها، اللي يغسل هدمه لازم نطلع من البيت او نرد وهو يطلع وانتم فهموها، ونحن طبع الشتاء شي يطق خباز. الفقيرة حبيبة الله اللي كرهتوها عمت عين الشوارب تخزر المحتاج، الفرض نسوانكم لازم تخزروها، ونصيحة لله انصحكم يا اهل الدين نصيحة فقرة هاي ومن سمعوها، هاي بيوت الله ولمن تتوضون اغسلوا قلوبكم قبل ان تطبوها. بسلام.